السلام عليكم ورحمة الله. يعني في هذه الحصة غادي نحاولوا نصحوا المسألة ديال الامتحان الوطني 2005 بالنسبة للعلوم الرياضية. أولا عندنا الدالة، يعني غنحاولوا نقسموا هاد المسألة هذه لتروا بارتي، حيت هي فيها تروا ديال لي بارتي. البارتي الأولى يعني أولا صغيرة ندرسوا هاد الدالة اف لي اكس المعرفة على صفر بلس لانفيني بي. اف ليكس تيكال اكس زائد جوج في الاكسبونونسيال ديال ناقص جوج على اكس الا كان اكس كبر قطعا من صفر، و عندنا اف ديال صفر كيساوي لنا صفر. السؤال الأول بين أن اف متصلة على اليمين في صفر. يعني باش نبينو أنها متصلة نبينو أن لا ليميت نحسبو لا ليميت ديال اف دي اكس، يعني درنا اكس اي صفر بلس شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي لا ليميت ديال اكس زائد جوج في الاكسبونونسيال ديال ناقص جوج على اكس، يعني درنا اكس صفر بلس اون لا ليميت ديال اكس بلس دو اكس طونفيغا زيرو بلس شحال كيساوي لنا هادي؟ égal à 2 et la limite de l'exponentielle de moins 2 sur x quand x tend vers 0 plus عندنا جوج على صفر بلس شحال كتساوي لنا؟ جوج على صفر بلس كتساوي لنا بلس لانفيني، و في الموا هي موان لانفيني، يعني غتساوي لنا هي لا ليميت ديال تي ليكسبونونسيال ديال تي كون تي تون فيغ موان لانفيني. الا وضعنا هاد موان جوج على اكس كيساوي لنا تي، هادي كتساوي لنا زيرو. دونك لا ليميت دو اف دو اكس اكس طونفيغا صفر بلس كتساوي لنا جوج مضروبة في صفر اللي هي صفر اللي كتساوي لنا اف دو زيرو. عندنا لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طونفيغا زيرو بلس كتساوي لنا اف دو زيرو. دونك اف qui continue à droite en 0. La question B بين أن f قابلة للاشتقاق على يمين صفر. démontrer que B est dérivable à droite en 0. نفس الشيء باش نبينوا أن واحد لا فونكسيون f est dérivable يعني à droite في صفر، نبينوا أن لا ليميت ديال f لي x ناقص f لي صفر اف لي صفر على اكس ناقص صفر عندما يكون اكس صفر بلس خاص يكون يساوي لنا عدد حقيقي باش نقولوا انها قابله للاشتقاق. شحال كتساوي لنا اف لي اكس ناقص اف لي صفر؟ اف لي صفر هي صفر و اكس ناقص صفر اللي عطاتنا هي لا ليميت دو اكس بلس دو على اكس ليكسبونونسيال ديال ناقص دو sur x. x طونفيغا 0 بلس هذه كتساوي لنا هي لا ليميت دو x على x هي واحد نشروها هادشي كلشي واحد نضربوها في اكسبونونسيال ناقص 2 sur x اكسبونونسيال ناقص 2 sur x x طونفيغا 0 بلس جوج على x الاكسبونونسيال ديال ناقص 2 sur x. Très bien. عندنا on a la limite de l'exponentielle de moins 2 sur x, x طونفيغا 0 plus هذه حسبناها في الأول هي لا ليميت ديال l'exponentielle ديال t quand t طونفيغا h t طونفيغا moins l'infini égal 0. هذه حتى لا ليميت ديال x sur 2 l'exponentielle ديال sur x x طونفيغا 0 بلس. إلا وضعنا تي كيساوي لنا هاد ناقص جوج على إكس، إلا وضعنا تي كيساوي لنا ناقص جوج على إكس غادي نلقاو كتساوي لنا هي لا ليميت دو سور إكس، باردون هنا دو سور إكس غادي نلقاوها كتساوي لنا هي لا ليميت ديال موان تي ليكسبونونسيال ديال تي طونفيغا موان لانفيني. شحال كتساوي لنا لا ليميت ديال تي في ليكسبونونسيال تي في الموان لانفيني؟ هذه سي زيرو إنتيغال زيرو. دونك لا ليميت دو اف دو اكس ناقص اف لي صفر
على إكس ناقص صفر عندما يكون إكس صفر بلس كتساوي لنا هذا الصفر وهذا الصفر يعني كيكالا زيرو يعني كنقولوا لها اف كي ادروات اون زيرو العدد المشتق في صفر دونك لا فونكسيون اف اي ديريفابل دونك اف اي ديريفابل F est dérivable à droite en 0. Démontrer que F est strictement croissant sur 0 plus l'infini. بين أن F تزايدية قطعا على 0 plus l'infini. أول حاجة يعني باش نحددوا لي فارياسيون ديال واحد الدالة خصنا نحسبوا الدالة المشتقة. On a F est dérivable sur 0 plus l'infini. Car c'est le produit. Car le produit de deux fonctions dérivables sur 0 plus l'infini. Et la fonction f est dérivable sur 0 plus l'infini car c'est le produit de deux fonctions dérivables 0 plus l'infini lesquelles on a des fonctions x plus 2 dérivables r donc en particulier dérivables sur 0 plus l'infini la fonction l'exponentielle moins 2 sur x est dérivable sur 0 plus l'infini donc la fonction f est dérivable sur 0 plus l'infini et f' de x شحال كتساوي لنا هذا سي لو برودوي دو دو فونكسيون يعني كتساوي لنا u f v يعني u prime v زائد u v prime يعني لا ديريفيت هذه في هذه يعني هي واحد اكسبونسيال ديال ناقص 2 sur x زائد x plus 2 في لا ديريفيت هذه لا ديريفيت ديال moins 2 sur x prime اللي كتساوي l'exponentielle ديال moins 2 sur x plus 2 la dérivée ديال l'exponentielle ديال a ديال u x prime راه هي u prime اللي x في l'exponentielle ديال u exponentielle ديال ux هذه الخاصيه هي اللي غادي نستعملوا يعني لا ديريفي ديال ناقص 2 على x هي 2 على x au carré في l'exponentielle ديال ناقص 2 sur x très bien هنا شنو غادي نديرو غادي نعملو l'exponentielle ديال ناقص 2 sur x l'exponentielle ديال ناقص 2 sur x هنا غادي يبقى لنا واحد هنا غيبقى لنا زائد يعني x مضروبه هي 2 x على x 2 x على x au carré زائد 2 على x au carré زائد 2 على x au carré اللي كيساوي لنا هو l'exponentielle ديال ناقص 2 على x غادي نوحدو المقام هنا غيعطينا هو x au carré هنا غيعطينا هو x au carré زائد 2 x زائد 2 هذا شحال غادي يساوي لنا كيساوي لنا هو l'exponentielle ديال ناقص 2 sur x l'exponentielle هذه x au carré x au carré زائد 2 x زائد 1 هي x زائد 1 au carré زائد 1 هذا على x au carré عندنا هذا هو ستريكتومون بوزيتيف هذا ستريكتومون بوزيتيف هذا ستريكتومون بوزيتيف دونك هادشي غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف كو سوا x appartient à 0 plus l'infini donc f est strictement croissant sur 0 plus l'infini. Donc strictement croissant 0 plus l'infini. La question 2a. Calculer la limite de f de x quand x tendra plus l'infini. Voilà la question 2a. Calculer la limite de f de x tendra plus l'infini. Qui est égal à la limite de x plus 2 l'exponentielle
2 sur x, x t'enverra plus l'infini. On a la limite de x plus 2, x t'enverra plus l'infini est égal à plus l'infini. Ou la limite d'ADI, la limite de exponentielle de 2 sur x, x t'enverra plus l'infini est égal à la limite ديال هذا هو واحد t يعني هو la limite ديال exponentielle t quand t t'enverra t'envers 0 يعني هذا إذا كان x t'enverra plus l'infini يعني ناقص 2 على plus l'infini c'est 0 غادي يعطينا هذا غادي يعطيني 0 دونك باردون l'exponentielle ديال واحد اللي هو l'exponentielle ديال 0 اللي هو واحد دونك la limite ديال f de x x t'enverra plus l'infini, x t'enverra plus l'infini est égal à 1 plus l'infini est égal à plus l'infini. La question B. Démontrer que l'exponentielle de moins t plus t moins 1 يعني أكبر من صفر وأصغر من t aussi اثنان على جوج مهما يكون t أكبر من صفر. أشنو غادي نديرو هنا؟ Posons h, la fonction h de x est égale à l'exponentielle de moins t plus t moins 1. Ou la fonction g de x, qu'est-ce que g de t, g de x, il y a t au carré sur 2 moins l'exponentielle de moins t moins t plus 1. يعني نوضعوا هاد لي فونكسيون هادو باش نبينوا ان هادي اش دو تي هذه هي ليكسبونسيال ديال موان تي بلس تي موان 1 يعني نبينوا انها اكبر من صفر. تري بيان. اون اش بريم دو تي شحال كيساوي لا ديريفي ديالها اللي هي موان l'exponentielle moins t plus 1 plus 1 اللي كيساوي لنا هو واحد إلا بغينا نديرو واحد ناقص واحد على l'exponentielle t اللي كيساوي لنا هو l'exponentielle t ناقص واحد على l'exponentielle t أكبر يعني هذا من صفر يعني هذا أكبر من صفر. علاش؟ كيلكو سوا t أكبر من صفر عندنا l'exponentielle ديال t غيكون أكبر من l'exponentielle ديال صفر اللي هو واحد. دونك لا فونكسيون دونك كيلكو سوا t أكبر من صفر عندنا h de t i croissant. Très bien, عندنا i croissant. اشنو غادي نديرو بما انها لا فونكسيون croissant يعني عندنا h de t donc h de t غادي تكون كبر من h de 0 car h i croissant. بما ان درنا h croissant الا دخلنا هنا هذا t كبر من صفر يعني h de t غتكون كبر من h ديال صفر. عندنا h de t هي هذه l'exponentielle ديال موان t plus t ناقص واحد h ديال صفر نعوضو هنا بصفر هي ليكسبونونسيال ديال صفر اللي هي واحد زائد صفر يعني واحد ناقص واحد هي صفر يعني كبر من صفر. هذه نسميوها واحد. غادي نشوفو دابا لا فونكسيون جي. اون جي بريم ديال تي شحال كتساوي لنا جي بريم ديال تي يعني كتساوي لنا هي تي زائد l'exponentielle ديال موان t ناقص واحد يعني هي t l'exponentielle ديال موان t ناقص واحد اللي هي h de t هذه هي h de t اي قلنا يعني عندنا h de t اكبر من صفر يعني عندنا h de t اكبر من صفر. دونك لا فونكسيون دونك g est croissante sur 0 plus l'infini. Croissant sur 0 plus l'infini. يعني quel que soit يعني t أكبر من صفر يعني g ديال t غادي تكون أكبر من g ديال صفر.
يعني جي ديال تي غتكون أكبر من جي ديال صفر، يعني جي ديال تي غادي تكون أكبر من جي ديال صفر. إلا حسبناها غادي نلقاو هي صفر، يعني هي زيرو. إيكيفالون أشنو هي جي ديال تي؟ يعني تي أو كاري على جوج غادي تكون أكبر من ليكسبونسيال ديال موان تي بلس تي موان زيرو. هذا جوج. دونك دو 1 et 2, donc 2, 1 et 2, on déduit que donc de 1 et 2, on déduit que l'exponentielle moins t plus t moins 1 est supérieur à 0 et inférieur à t au carré sur 2. Quel que soit t supérieur à 0. La question c'est déduire que, ou bien démontrer que f de x moins x est supérieur à moins 4 sur x et inférieur à 4 sur x au carré moins 2, quel que soit x supérieur à 0. Très bien. On a, d'après B, on a l'exponentielle de moins t plus t moins 1 sera b 0 pour t au carré sur 2. Donc l'exponentielle est l'équivalence exponentielle ديال هنا l'exponentielle ديال moins t غتكون sera b 1 هنا تكون 1 moins t وهنا b t au carré sur 2 plus 1 moins t. Très bien. On a x ou la 2 sur x. On a 2 sur x. يعني محتوى أكبر من 2 sur x أكبر من صفر. يعني 2 sur x أكبر من صفر. دونك عندنا مهما يكون t أكبر من صفر غتحقق لنا هذه. وعندنا حنا 2 sur x أكبر من صفر. غادي نعوضوها هنا. دونك l'exponentielle ديال moins 2 sur x غادي يكون أكبر من هنا x au carré x 2 sur x au carré نضرب يعني في واحد على جوج زائد 1 ناقص 2 sur x وغادي تكون أكبر من 1 moins 2 sur x. Si on multiplie هنا نضربو هنايا فاش باش نلقاو في x نضربو في x plus 2 غادي نضربو في x plus 2 يعني غادي نلقاو يعني 1 moins 2 sur x نضربها في x plus 2 هنا غادي نلقاو أصغر من هنا إلا ضربنا في x plus 2 غادي نلقاو هي f de x هنا غادي نلقاو يا x هنا غتمشي لنا هي جوج على x au carré زائد 1 ناقص جوج على x نضربها يعني في x plus 2. Très bien. D'après إلا حسبنا هادشي كلشي يعني غادي نلقاو أنه كيساوي لنا f de x ناقص f de x غتكون محصورة بين هنا نشرو هي يعني غادي نحسبوها غادي نلقاو هي 2 sur x plus x moins 2 يعني x هذه هي moins 2 دابا غادي on va multiplier par 2 يعني 4 sur x au carré plus 4 plus 2
moins 4 sur x. هنا غادي نلقاو يعني x ناقص جوج زائد جوج ناقص 4 على x ناقص 4 على x. دونك شحال غادي نلقاو يعني f دو x غتكون مكسورة بين x ناقص 4 على x وهنا غادي نلقاو 4 على x أس 2 زائد جوج على x ناقص 4 على x هي ناقص جوج على x ناقص جوج مع زائد جوج زائد x. دونك f دو x ناقص x غتعطينا هي غتكون أكبر من ناقص 4 على x وغتكون صغر من هنا 4 على x au carré ناقص جوج على x. La question D, déduire que C de f admet une asymptote delta, yani asymptote oblique delta, à déterminer son équation. La question D. On a la limite de f de x tend vers plus l'infini, plus l'infini. Maintenant, la limite de moins 4 sur x tend vers plus l'infini. Je vais 0. Et la limite de 4 sur x au carré, 4 sur x au carré, moins 2 sur x tend vers plus l'infini est égal à C0. Donc la limite de f de x ناقص x est égale, donc la limite de f de x ناقص x tend vers plus l'infini est égal à 0. يعني كبر من صفر وصغر من صفر يعني كتساوي لنا 0. Et par suite يعني من هنا نسجلو et par suite C de f admet une asymptote oblique l'équation y est égale à x au voisinage de plus l'infini. Au voisinage de plus l'infini. دابا غادي نشوفوا المستقيم دلتا. غنشوفوا المستقيم دلتا والسيلي اف. تدريجا خداوها هنا 2 سنتيمتر. هذا هو l'asymptote oblique. y est égal à x. عندنا f prime ديال 0 شحال كيساوي لنا؟ f prime ديال 0 كيساوي لنا ادروات كيساوي لنا 0. وعندنا f ديال 0 شحال كيساوي لنا؟ 0. دونك يعني ملي كيكون عندنا العدد المشترك كيساوي لنا 0 يعني في هذيك البوان سي دو اف كيقبل واحد طونجونت اللي هو اوريزونتال. ليكواسيون ديالو هو y كتساوي لنا اف ديال 0 اللي هي 0. دونك سي دي اف غادي يقبل لنا واحد المماس اللي هو اوريزونتال. وعندنا لا فونكسيون اف دو 0 هي 0. وعندنا la fonction elle est croissante من 0 حتى plus l'infini. donc هذا هو المماس. donc سي دي اف هو هذا. donc سي دو اف هذا هو سي دي اف.
هذا هو الجزء الاول، غادي نشوفوا ان شاء الله في الحصه المواليه الجزء الثاني.